السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله كل بألف خير. رجعت لكم بفيديو جديد وبشربت جديد. طبعا هنا عندي السندي، هذا السندي طبعا قلت خل اسوي عصير. طبعا حايرة شو اسوي، قلت خل استغل الفرصة واسوي شربت السندي. هنا عندي ليمونة وطبعا عندي برتقال. لا ليش اخلي الليمون والبرتقال ويا السندي؟ اريد يتعادل الطعم، لانه السندي عندي مر، ولازم احط له الليمون والبرتقال نريد يتعادل الطعم. هنا عندي هاي السندية راح اقطعها، هاي السندية راح اقطعها من النص. بسم الله الرحمن الرحيم. اكو سندي من الداخل مالته برتقالي، بس احنا عندنا ابيض، مو اشكال. طبعا راح بين وحدة ووحدة برتقالة ليمونة. بسم الله. طبعا اي معصارة عندنا متوفرة حاليا بالبيت. عندي هاي المعصارة راح اعصرها. اكو المعصارات هاي الكهربائية، طبعا هي بس تحطون البرتقالة او السندية بيها هي تعصرها، بس انا ما متوفرة حاليا. تمام، راح اعصر السندية. نريد نسوي عصير صحي وطبعا نظيف نفس الوقت بالبيت، أطيب وأنظف. نستغل الشغلات هاي الشتوية لأنه بيها البرتقال الشتوي والسندي الشتوي، لازم نسوي بيها عصاير. راح أعصرها كلها ونشوف بعد ايش راح نسوي. طبعا هنا عندي دولكة راح اصفي، لازم نصفي حتى لو بيها مصفى لازم احنا نصفي. راح اضيف ماي نص لتر، راح اضيف سكر نص كوب من السكر الحبيبان. طبعا هذا العصير للضغط والفقر الدم. طبعا العصير مالتنا صار جاهز وقدمناه، شوف شكله يخبل لونه. وبس هذا الفيديو مالتي اليوم، ان شاء الله عجبكم والتقيكم في فيديو الجاي. bye bye. طبعا احبكم هواي، شجعوني لايكات وهاي كلش ضعيفة.